السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا، وهذا عيدنا. غدا يهل علينا عيد الفطر المبارك، أعاده الله علينا وعلى الأمة الإسلامية باليمن والبركات. ومن سمات العيد لبس الجديد، ثم أكل بعض التمرات أو كعك العيد المحشو بالتمر، ثم الذهاب للصلاة. نعود للبيت لكي نفرح ونعيد مع الأهل والأقارب، وأيضا زيارة ودعوة الأصدقاء والأصحاب والجيران. وعادة ما نعبر عن سعادتنا بالطعام، وبالذات بعد شهر كامل من الصيام. وهذه بعض النصائح لتذكرنا بالتغذية السليمة في أيام العيد. أعدوا طبق شخصي مناسب لكم عندما تكونون مدعوون لحضور العزومات العائلية والاجتماعية، لأنه قد لا تنتبهوا عندما تأكلون من الأطباق الرئيسية إلى كميات الطعام التي تأكلونها. حاولوا أن تبتعدوا عن الأطعمة المليئة بالنشويات، وأيضا ابتعدوا عن الأطعمة المقلية والدهون المشبعة، لأنها تسبب عسر هضم وزيادة في الوزن. أكثروا من أكل السلطات والخضروات والفاكهة، لأنها تحتوي على الألياف وتساعد في عملية الهضم وعلى إبقاء الجهاز الهضمي بصحة جيدة. لا تفرطوا في تناول الطعام، وحاولوا أن تأكلوا خلال ساعات النهار وتجنبوا الأكل في الليل. ابتعدوا عن الأطعمة المملحة جدا، لأنها تجعل الجسم يحتفظ بكمية كبيرة من الماء وتسبب ارتفاع ضغط الدم. لا تتناول المشروبات الغازية والعصائر المحلاة، لأنها ترفع من مستوى السكر بالدم وكذلك تسبب زيادة في الوزن. أكثروا من شرب الماء للمساعدة على الهضم. حاولوا أن تجدوا وقتا لممارسة الرياضة قدر الإمكان، مثل أن تخرجوا إلى نزهة. وطبعا تذكروا بعدم الإفراط في تناول الحلويات في أيام العيد. شكرا لمتابعتكم لي خلال شهر رمضان. انتظروني في فيديو جديد قريبا، وكل عام وأنتم بخير.